نحن غرباء عن نأكل سفنارية ولا مقرونة جارية. شعر شعر كلنا ان شاء الله لكم زين وان شاء الله جاكم احلى جو. ايوه ان شاء الله تكون بخير. معناها في ظل المناوشات اللي صايره معناها في برشا بلايص بين حاكم ومتساكنين، والله ما نحبش نحكي فيه الموضوع. ما عرفت ترى زبي فما الناس تسرق هذوك، ما عرفت انتهازيين، وساعات ترى زاد معناها الغلط مزو، ساعات ترى الحاكم حتى هو هناك على ساعده، فهمتني؟ وربي يهدي ما خلق، وان شاء الله معناها نجي نهار وتتصلح الامور هذي الكل. سينو حبيبي واصحابي، نبعدوا على الفازات هذوما الكل ونحكي موزيكا. اليوم اخويا باش نخدموا ثلاثه حاجات، باش نخدم اخويا توا معروفي، وبعديك باش نتعدي القربة اخويا مع ناس تيشيت، وبعديك نسكر اخويا بامباير. دونك تيتر اليوم اخويا معروفي، معروفي اخويا سمعناه برشا مرات، عنده فازات وعنده دينيت وخسرته في الكليبات نتاعو ديما معناها يخدم من وراء بلون. تيتر اخويا اسمه افري دي، هو عنده معناها جمعه من اللي هبط. سينو فما التيتر هذايا بقالي معناها في الميموار نتاعي اخويا. شوفوا انتوما الدخله اللي عملوها معناها داك ودودا جونيور والدك اخويا. ديت باك صح فاشو فحلاتي في خبرك ها يا خوي فرش تروتينات خويا ها برج ولي الدخلة هذي عرفت دخلك في المود من قبل ما تبدأ تسمع فهمتني هيك نتعدي خويا المعروف افري دي ساعه نقرا شويه كومونتيرات جيم خويا ثقه في المنتوج برشا نيك يا لفافا الشراء الى من ريسبكت هو في بالي معناها ولد الملاسين بي ريبريزنتينغ ذا كلتشر ديت باك هيب هوب افري داي خويا جماعه الجزائر معروف يا خويا هيلا يا حجوري فاير فاير لايك افري داي داي خويا دونك من غير ما نطولوا عليكم ليتس فاكين جو مانيك معروف يا خويا افري داي لايك افري سينجل داي مانيك يا يا قلت لكم راه ديما نوري بلوم انا خمامش واو دي بيتش غارا يلا افري داي بيت نستاف نافس على الكل كلمه افري داي بيت نافس خويا على الكل اللي طش شبيبه خويا كيفاش ياش تحط هيك بار بار افري داي بيت نستاف نافس على الكل اللي طش مع الدروب خطفوها ريتها anyway لازم ننجح مش مشكل ويتش نغش معروف لازم خويا ننجح ويتت خويا كي نغش هاو تخلى anyway لازم ننجح مش مشكل ويتش نغش معروفي ناس تعرف كي ويتش تتت تحذب كان الفلوس وسخ الدنيا عشت نظيف ونستعرف واو جيت في زمان الخو ما يروفش زوز سواتر ورس دقيقة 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 خويا دقيقة خن قوي في الكاليتي مقصر معاه خويا تروى صنفا مليون ظروف يا يا تحسر الناس تحسن في الظروف الناس تحسن حكومة تحسر شرطة تحسر في الموقوف كريمينال مغسلني موت بالليل سب في الكاب سيفيداي فيداي يا بارش عندي خباب حبوا البال ورش نقاب يعزوني مشيش نلبس دقيقة برك اخي مش هذايا نفس الكاجول اللي لبسه معنا في اغنية جوردن نتفكرها اخويا جوردن ها كمل مش نقاب يعزوني مشيش نلبس ننعس تو يحسب لي فاش ناكل فيداي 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 كيلو قالمو في بالي مالا بالي anyway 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 anything was single او بالي فيداي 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 نعم كان لي حلال اللي في بالي anyway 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 كلش تقول ولا مالا بالي فيداي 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 واو برجو ليا الرفران كاتشي على الاخر عرفت افري داي و اني واي اني واي اني واي اني واي اني واي اني واي افري داي اني واي افري داي افري داي افري داي افري داي اني واي اني واي اني واي اني واي نقص كان دريفتي في وسط الموسيقى ونعرف كيف نسوقها ما حكيتش برمي طاير فوق حدودها مسكر الخريطه بحاسيس نسافر بلاش فيزا وبي مع بي انرجي في وسطي فينومين ثبت وين يجي بتبعتي غوبيل قادر علي نحضر قريت حساب البارح نيفيتي لغلط وما نقولش تي كان معظم وقتي كان رافد روحي فوس وسط راحتي كانت تنسيني في دروس نحب الناس الكل ما يهمش الجد برجو ليا كالي كليب خويا ياسرتنيك في الطاسه ما ناس مالجري خويا اللي نواري بلون ما ترى لي زيفي ترى الدنيا خويا كان معظم وقتي كان رافد روحي فوت وصلت تحتي كانت نفسيني في دروس حب الناس الكل ما يهمش الجنس وقوة كانت فيا مش مغروم بالبوسي نعقل كوتي كوتي بالصورة والصوت في بدني كسحني البوسة بوس في اللوت قلت اللي تذكيني وزيد شقيت معاها ونفهم كان اللي حبه مش مشكلتي تيوت مش مشكلتي محبة ولا تعني قبوس ايه
خبرك كان اللي حبه مش مشكلتي تيوت مش مشكلتي محبة ولا تعني قبوس اللي قلقني فيكم وعملت الفلوس لقي روحي باهي في معظم معاملتي واللي سرقت عليهم ما ياكلوش السوس مش كي هبكي هو بتحس تاني رق تعيط لي شي هبت ولي مصات مخي قدر كان اللي يستحق فوشتي ملسيني كرز من العفات وسط الملاسين خويا تكرز من العفات مل برج وليا الجماعة اللي طشت خويا عرفت زيدو حليو في الدنيا ولي مصات مخي قدر كان اللي يستحق فوشتي ملسيني كرز من العفات Anyway. قول ولا مالا بي ريت حاجات فهمتك لمعاني قريب نوفي كلامي ياما تقول ما بديتش روحي خفيفة نظيفة نبدا نفرس ستايلي ماذا بيها الناس ما نوفاش تحس الرم في حقها وزاد التكنيكات ونسيت حق النوت وكرني ما عديتش كان في بالك محشي ابشر ما تحشاش وما نحكيش المحكي كلامي ما تحكيش anyway everyday anyway اخويا زي عاود كي طلع كي anyway, every day I can listen to this song 10 times a day, my man. معروف يا خويا, every day. باش نحط لكم اليوم ونيكو رواحكم. هذا أنا شنو نقول لكم معناها فهمتني؟ ما وتخنديت يخرك أموري وبعديك نرجع إن شاء الله في الليل. خاطر تو باش نمشي نترين اخويا راجعونا الصالات فهمتني ولا سو حبيبي واصحابي فولو اس اون انستغرام اعطيني رايكم خويا في الاغنيه برج وليا معروف يا خويا تو قد ايه عنده ساب عنده 3000 وحاجه نحب خويا نلقاه 10000 من الاخر وعلى الاخر فهمتني ولا سو ماي معايا في النشيد الوطني نتاع الشين وسيسونا رواحكم يا رجال هاي شعر شعر